مرحبا وكيف الحال؟ عملت حمية صحية فزاد وضعي سوءا. حاولت أزيد وزني فكانت النتيجة بعد ما زدت أكلي إنه نزل كمان. قد يكون الجواب البسيط والوحيد لهدول الأشخاص استمرارهم في تناول الخبز. في حلقتنا اليوم راح نحكي ليش أنا لا أتناول الخبز. ما بوصفه لحدا بالعيادة ولا أنصح فيه حدا بشكل عام. هنحكي اليوم عن القمح اللي تعرض لذل ومهانة ما تعرضت إلها نبتة على وجه الأرض. خلال 50 سنة تعرضت للمواد الكيماوية، وتعرض للأشعة النووية، وتصور بأشعة إكس، وتنقع بالأنزيمات الهاضمة، وتم التزويج بينه وبين أصناف أخرى من كافة بقاع الأرض، إضافة لتعديل جيني خلى من هذه النبتة النعمة إلى نقمة، حولها إلى وحش. في حلقتنا اليوم رح نحكي بكل بساطة إيش الأشياء اللي خلت القمح تبع زمان بدل ما هو نعمة إلى نبتة ملعونة الآن في العصر اللي هو في 2022. قبل بداية حلقتنا لليوم اكتبوا لنا بالتعليقات إيش بزعجك لما بتاكل الخبز؟ هي النفخة ولا الارتداد المريئي ولا الحساسية أو الاحتباس الشديد في السوائل أو الارتفاع المفرط في السكر اللي بيصير؟ كل هذا وأكثر اكتب لي إياه في التعليقات. خلينا نحكي إيش اللي تغير في خبزنا من زمان لليوم. بشوفكم بعد الفاصل وراجعين. حتى تقدر تفهم ليش الظروف الحالية والتعديلات على القمح خلته أكثر فتكا فينا إحنا كبشر، لازم تفهم مبدأ البروتينات الحماية الموجودة عند النباتات. فكل النباتات على وجه الأرض عندها بروتينات الحماية بسموها اللاكتينات. هذه اللاكتينات هي سامة قادرة على شل الجهاز العصبي لملتهمها، خصوصا القوارض والحشرات. لما انت تيجي تشوف القمح بتلاقي انه عندها قشرة، هذه القشرة تحتوي على الويت جيرم اجلوتين. هذه القشرة عادة نتخلص منها لما بنعمل الخبز الأبيض، فما بناخذ عادة هذا الليكتين الضار جدا والصغير اللي بدخل إلى داخل الدورة الدموية في حال عندك مشكلة في الأمعاء. درجة الحماية الثانية الموجودة في نبتة القمح داخل الحبوب نفسها فيه اللي هو بروتين الجلوتين واللي هو يعتبر ليكتين. والجلوتين مشكلته انه ما بيتم هضمه بشكل تام، ولما يرتبط اذا وصل لجدران الامعاء بيعمل على تفككها. فاذا بتاخذ انت حبوب كاملة بتفتح المجال بدخول الويت جيرم اجلوتين الموجود في الحبوب الكاملة. طبعا عادة كانت في الأيام السابقة أنت بتاكل القمح اللي يزرع في المناطق المحيطة فيك، ما بتنوع في أنواع اللاكتينز الموجودة وتعقيداتها المختلفة بين أصناف النبات، فأنت عم تتوارث من والدتك هذه البكتيريا القادرة على تفكيك وتدمير اللاكتينات المختلفة في طعامك. ولكن لما نشوف شو اللي صار في آخر 50 سنة على نبتة القمح، تم التجاوز بين أصناف مختلفة من القمح بحيث تصبح هذه اللاكتينات أكثر فتكاً عشان تقدر تتغلب على الأمراض والقوارض، وحتى تقدر هذه النبتة تتحمل مزيد من النبيذات الحشرية فيصير المربح أكثر لهذه النباتات، وبالتالي أنت صرت تأخذ لاكتينات مو معود عليها. فعلى سبيل المثال يستخدم لرش القمح عادة مبيدات حشرية مختلفة، أحد أهمها وأكثرها فتكا هو الجلايفوسات، وهو من صنف الراوندابس، وهو ببساطة بيمنع دخول أو وصول الحشرات إلى النبتة، بحيطها في هالة تمنع دخول الحشرات القوارض لها. هذا المبيد الحشري الفتاك بتحمله نبتة القمح لأنه تم التعديل عليها جينيا وبيئيا بما يكفي، لكن هذه المادة رح تظلها موجودة داخل القمح وتعتبر هذه المادة مسرطنة، الإشي اللي خلى الاتحاد الأوروبي يرفض استخدامها، يمنع استخدامها، وكذلك فعل دول الخليج. القمح زمان كان بسيط والكواليتي تبعته في عمل العجين قليلة، وكان بيختلف من مكان للتاني طعمه باختلاف البروتينات الموجودة داخله. فلا زال في إيران القمح الإيراني موجود إلى ساعتنا هذه، هو القمح البلدي المش مضر. لكن ما في الآونة الأخيرة تم تزويج القمح الإيمر الأصلي مع نبتة قمح أقرب للأعشاب بتحبها المواشي واسمها الجوت جراس. تزويج هذا التزويج جعل منها أقوى، وبالإضافة أنه راحوا زوجوا هذا الصنف مع صنف موجود في اليابان يتصف بأنه قزم، فقزموا النبتة القمح إلى أقصر. التقزيم هذا ما كان عن فراغ، لما يقزموها بيخلوا كمية المبيدات الحشرية اللي بيحطوها
أقل. 2، بتصير تمايلها مع الريح أقل، فاحتمالية أنها تكسر برضو أقل. 3، كل ما حطينا عليها أسمدة كيماوية بدل ما تطول أكثر النبتة بتزيد كمية الحبوب الموجودة عليها. أضف إلى ذلك أنه استهلاكها للمي بيكون أقل، فبيحطوا عليها مي أقل مع مبيدات حشرية أكثر، فتركيز مبيدات حشرية للأسف بصير أعلى. بالإضافة أنه القمح تعرض لعملية تحوير وطفرات جينية متسارعة في آخر 50 سنة ما صارت خلال 10,000 سنة السابقة. فنبات القمح عملوا عليه شيء اسمه ميوتيشن بريدنج، أي عملية تكثير من خلال الطفرات. انعملت التكثير من خلال الطفرات لخلق منتج اسمه تحور اسمه ميوتوجينيك، وهذا المنتج من خلال تعريضه لمجموعة من الظروف والعوامل اللي بتخلي في طفرات جينية وسرطانات داخل الكائن الحي. يعني بيمسكوا جنين القمح وبيعرضوه لمفاعلات نووية، هي أشعات نووية عفوا، بيعرضوه لأشعة إكس، بيعرضوه لمواد كيماوية سامة، لمواد وأنزيمات هاضمة. طبعا بتتلف معظم الحبوب اللي بدهم يزرعوها. الحبوب اللي بتنجح في إنها تنمو بعد كل هذا التعرض حبوب أكثر قوة وحصل عليها طفرات جينية. بفحصوا هذه المحاصيل اللي بيلاقوا فيها نتائج إيجابية بتخلي القمح أطرى، بتخلي القمح أقوى، بيستخدموها لخطوة إضافية حتى توصلك القمح أرخص، ألذ، وأكثر بياضا. لا تنسى أنك بتشوف الخبز اليوم والطحين اليوم أبيض من ما كانوا يشوفوه أهاليك في الماضي، فإضافة مؤكسدات عالية جدا إلى الطحين بتخليه أكثر بياضا، زي بنزويل البروكسيل وزي البرومايت أو الكلورايد. طبعا البرومايت والكلورايد تم إيقافهم ومنعهم مؤخرا من الاتحاد الأوروبي لأضرارهم. فالبرومايت غير أنه مسرطن، هو بحد ذاته بيهيج الجسم، بيعمل التهابات واحتباس سوائل، بيأثر سلبا على خلايا بيتا في البنكرياس. ناهيك عن التعديلات الجينية اللي صارت على نبتة القمح اللي انت بتاكلها في الخبز حاليا، فزادت كمية الجلوتين الموجودة في القمح حتى يعطي نفخة أكثر ويصير أكثر نعومة. طبعا الجلوتين أكثر معناته الكتين أكثر، معناته حساسية في جسمك أكثر. فما تستغرب إنه كل ما بتاكل خبز بترتبط ارتباطا وثيقا بإنه بصير عندك ارتداد مريئي واحتراق في أمعائك. ما تحاول تفكر إنه إذا أنت غيرت نوع الخبز لخبز حبوب كاملة إنه أنت أخذت إشي أحسن. فالقمح هو لكن أنت أخذت قشرته، بالعكس أنت أخذت ألياف أكثر فيها ليكتنز أعلى. ناهيك إنه الزيوت الموجودة في الخبز الكامل بيجبرهم على يضيفوا مضادات أكسدة بتحتوي على مادة الأكسدة الرخيصة BHT. عشان هيك الخبز عندك بقعد فترات طويلة على الرف قبل ما يخرب. طبعا BHT هي مادة مسرطنة موجودة في الزيوت المصنعة الرخيصة. كل ما سبق ذكره وأسلفناه كان بيحكي عن إيش التعذيب اللي صار لنبتة القمح فجعلها أكثر شراسة. لكن هلأ بدي أحكي إيش الظروف اللي عليك واللي صارت حواليك، هل خلتك أكثر شراسة كمان ولا صرت أنت أضعف حتى تواجه هذه النبتة؟ يعني على سبيل المثال الاستخدام المفرط لمادة الترانسغلوتامين، المادة اللي بتهيج جدران الأمعاء وبتأذيها وبتخلي حساسيتك للجلوتين أكثر بشكل عام في كل المنتجات. يعني نفس الخبز بشكل عام صار بالذات المصنع منه عالي التصنيع منه بيستخدموا ترانسغلوتامين في تصنيعه وفي نفخه بدل خميرة البيرة. هذه المادة هي مادة لاصقة بتخلي العجين كعجين أنعم، فبالتالي بيطلع المنتج أكثر كواليتي ونوعيته أفضل لما بتاكله. وإذا ما أنت ما أكلت الخبز برضو بتتعرض لهذه المادة. فهاي المادة نفسها مستخدمة في العجنات للحوم المصنعة، فاللحوم المصنعة بيعجنوها مع بعض بحطوا هاي المادة حتى تصير انسيابية، فيقدروا يحطوها في قوالب ويصير عندك هوت دوغ أو اللحوم المصنعة اللي بتنباع في الأسواق. فإذا أنت بتاكل الخبز مع اللحوم المصنعة بتضرب عصفورين بحجر، المادة بتكون جرعتها أعلى وأعلى. الشغلة الثانية إنه أنت حالياً معرض إنك تاكل بروتينات القمح الجلوتين في كل مكان. فناهيك إنه المواشي صارت تاخذ هذه المنتجات وبتاخذ جلوتين وأنت عم تاخذها من خلالها، أنت برضو عمالك بيحطوا الجلوتين في المنتجات اللحوم المصنعة اللي أنت بتاكلها. أضف إلى ذلك في الخلطات الصوصات الجاهزة، في الآيس كريم، في كل إشي أنت بتاكله حواليك مصنع في جلوتين. فبالتالي أكيد حساسيتك من الجلوتين مع الوقت راح تزداد.
كل هذه الظروف اللي سبقناها راح تؤدي سلبا على معدتك وأمعائك. فارتفاع حمضية المعدة عندك وارتداد المريء راح يجبرك ممكن تاخذ الأدوية المضادة للحموضة. فنقص حموضة المعدة معناته توصلك بروتينات أكثر بدون هضم للأمعاء، وبالتالي بتلف لك جدران الأمعاء، ولأنه البكتيريا اللي بتدخل أكثر بالتالي بعرضك لمشاكل الأمعاء وتكاثر البكتيريا الضارة فيها. استهلاكنا للمبيدات الحشرية أكثر بضعف جدران أمعاء إضافية الموجودة مش بس بالخبز، في كل الخضار اللي بناكله. فالخبز بيكون هو القشة اللي بتقسم ظهر البعير. أضف إلى ذلك أنه المضادات الحيوية اللي بناخذها من الأدوية اللي صار إسراف في استخدامها بقتل البكتيريا النافعة اللي عندك، فبتصفي أمعائك جاهزة لتنقصف من أشرس نبتة على الأرض، نبتة القمح. خلينا نضيف انه فعلا برضو كمان الخبز 60% منه سكر، وانه 50 ل 60% من الخلق على وجه الارض عندهم سكري مقاومة انسولين، فهو اصلا طعام ما بيناسبك بسبب حالتك انك انت مصاب بالسكري او مقاومة الانسولين او وزنك عماله بيزيد. اضف الى ذلك انه الخبز نفسه في شيء اسمه فايتيك اسيد بمنع امتصاص المغذيات زي الحديد والزنك والمغنيسيوم والكالسيوم. فنقص الحديد حيسبب تساقط الشعر، الزنك بضعف المناعة اللي انت بأمس الحاجة إلها وانت بتاكل الخبز، المغنيسيوم بيخلي شد عضلي بعضلاتك وبيعمل لك إمساك، والكالسيوم نقصه بيؤدي لهشاشة العظام عندك. عشان هيك أنا ما بنصح لأي شخص ياكل الخبز باستمرار. إذا حبيت تاكله كله يكون فعلا من قمح انت عارف انه صحي وطبيعي، يعني قمح بلدي مش ملعوب فيه وراثيا، ويفضل ما يكون دائما لانه بكل الحالات السكر فيه كتير، واذا انت بدك تنزل بالوزن اساسا ما بيخدمك كل موضوع الخبز. واذا وصلت لوزنك المثالي لا يعني انك ترجع الفواكه وترجع النشويات لحياتك، انك ترجع الخبز. نصيحة خليه بالمناسبات لما انت تكون فعلا مضطر، لانه بعد كل هذه الحلقة اليوم فعلا اذية تناول الخبز. تناول الخبز او عدمه هو خيارك، انا خياري ما اكله الا في المناسبات جدا جدا قليله، لانه فعلا بيأذيني وبتعبني. اكتب لي بالتعليقات هل بتعبك كمان؟ هل بيعمل لك نفخه وغازات حموضه وبرفع السكر عندك؟ بنهايه حلقتنا اليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيده اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومه اكيد خير، وزكاة العلم نشره. ما تبخل على حالك بانك تنضم للقناه وتكبس اشاره الجرس حتى تجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكره مفيده لك. وما تبخل علينا بانك تعمل لنا لايك، فاحنا بتشجيعك بنستمر. وبتقدر تقرأ مقالاتي على موقع العيادة samarsketo.life.com، وبتقدر تنضم لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانت، وتتابعوني على الانستغرام والسناب شات. ونشوفكم ان شاء الله بالحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.